أنا اسمي صدام، متزوج ومن سكنة الموصل، ولي ولد وحيد. بصراحة مثل ما قلت أنا حاولنا ننسى الموضوع، بس الحالة اللي تتطلب أنه نذكرها أنه تعذبنا في سبيل لا شيء، ماكو كان أي سبب اللي اعتقلونا به. احنا الله يعينك، بس احنا نريد نعرف عنك اكثر، مواليدك، عملك اشكال، ايش كنت تشتغل؟ نعم، مواليدي يعني 1971، كنت كاسب، كان عندي محل مال نجارة سابقا، هو بفترة داعش نفس المنطقة، ولأسباب مرضية تركت العمل. قبل داعش أنا كنت منتسب وتركت الوظيفة، وأخوي ضابط. أنا ما أشتغل بالبيت، يعني العفو، ما أشتغل، ما عندي مصدر رزق، تركت المحل، قلت لك الأسباب مرضية. فكان يدز لي أخوي مصرف. فتعرف قبل دخول داعش كانوا أكو خلايا نايمة موجودة ويدققون على هذه المواضيع. يعني تصور أخوي ما يقدر يجي على البيت قبل داعش، هو ضابط، ما يقدر يدخل المنطقة اللي احنا بيها، خوفا أنه لا ينخطف أو لا يختالوه. واحنا كنا نخاف لان اي شخص عنده اقرباء او ضابط او منتسب او باي مكان حساس بالموصل كان يطلع يتلفت وراء. يعني هذا الوقت قبل داعش 2 أو 3 سنوات كان حتى يعني المنتسب ما يقدر يسكن بهاي المناطق بالموصل خاصة، ما يقدر يسكن، يروح ولا يقدر يقول أنا وين كنت وين ساكن لأي شخص، يعني عدم الثقة. فكانت معلومات عني أنه أنا منين يصرف، منين يأكل، منين يشرب، في سبيل يعرفون أنه أنا كنت منتسب أو أخوي ضابط، أوصل له معلومات عن داعش أو عن بوقتها كانوا يسموهم الدولة الإسلامية، اللي كانوا يخطفون وكانوا يقتلون، وكلكم على دراية بهذا الموضوع. فحاولوا يخطفوني قبلها بذاك الوقت، وصارت الأمور صار عندي علم بها، فما قمت أطلع حتى من البيت، ما أطلع من البيت. فبداخل المحل اللي احنا بيه اكو كانوا يوصلون معلومات بدقة، انه هذا الشخص فلان شيء، هذا فلان شيء، هذا اخوه فلان، هذا ابن عمه فلان، هذا لهذا الاسباب اللي احنا كنا نخاف من عندهم بس بدون ما نتكلم. فاعتقد واحد من عندهم بلغ عني بوقتها، يعني ما عندي شيء، ولهذا ظليت بمنطقتي، ما عندي شيء، اللي عنده شيء انهزم راح، اللي يلحق راح، اللي يلحق انهزم. انا ما عندي شيء وما عندي مصدر رزق باي مكان، فمضطر اظل ببيتي. وعلى هذا الاساس انا متاكد انه شخص من المنطقه واعرفه هو هذا الشخص، بس ما اقدر اقول عليه، اعذرني. بلغ عني فاخذوني واعتقلوني على هذا الاساس. وقت الاعتقال طبعا كان وقت بداية دخول داعش، فترة قليلة، يعني بداية دخول داعش على الموصل، يعني ما أعتقد، بس هو كان وقت رمضان، كان بوقته بداية رمضان. أي. وجوني أنا بالبيت، كنت موجود أنا وعائلتي، والدتي وزوجتي وأطفالي. أعتقد بعد قبل العصر سيارتين جو علي، طبعا داهموا البيت بصورة مو طبيعية، ما أعرف أوصف لك إياها، ما أقدر أوصف لك إياها. موضوع إرهاب حيل، يعني أنه كأنما جايين على شخص، يعني صراحة الموضوع كل ما أريد أذكره شوية حالتي النفسية تتأذى. على كل حال أخذوني بملابسي الداخلية، لابس شورت وفانيرة، ما أعطوني فرصة أصلا حتى ألبس ملابسي، شدوا عيوني وإيدي وصعدوني بسيارة. وتعرف أنت الحالة اللي
بشي موقف شي يصير يعني. فما أعرف على أي أساس أخذوني. بعدين قلت لك بعدين عرفت على هذا الموضوع بالتحقيق. زين ما تعرف كم شخص بالضبط جوك؟ يعني أول شيء أكيد إنه يعني بالبداية أنت رشدت. طبعا. كم شخص شدوا عيونك ما شدوا عيونك؟ عملوا يربطوني بهيك. شلون يتعاملوا معك اثناء انه اغتالوك من البيت وركبوك بالسياره الى ان وصلوك للسجن؟ كيف كان التعامل معك؟ كان اكو شتايم حاشاك؟ كان اكو ضرب؟ ولا كان الامر عادي؟ ايمتى يلبسوك العصايه لما عصبوا عيونك؟ داخل السياره ولا قبل ما ركبوك السياره؟ هاي التفاصيل. بصراحه دخلوا للبيت يعني الباب ما دقوا الباب، فاتوا مباشره على البيت، الباب مفتوح وفاتوا. وقلت لك انا بملابسي الداخليه كنت بالبيت، يعني ما متوقع انه يصير هذا الموضوع. فاللي دخلوا عليه تقريبا 5 أو 6 اشخاص مسلحين ولابسين زي قندهاري اعتقد يسموه وملتحين، ما اعرف، بس شخص واحد يتكلم، الباقيين ما حكوا. قالوا لي انت صدام، انت ابو حبيبي؟ نعم. بس انا شنو السالفه ما اعرف. وضربوا الشتايم طبعا ما احب اذكرها. والارهاب صار لعائلتي، يعني أنا والدتي حتى وقعت تخربطت من الموقف اللي صار. هي كانت مريضه فاغمى عليها. لفوا ايدي لي وضربوني، طبعا ضرب في سبيل انه ما اشوف كل شيء. لفوني بالسياره وخلوني بالسياره، شدوا عيوني. انا اذكر سياره حتى كانت سياره مال الشرطه القديمه اللي عافوها، سياره عسكريه يعني. على هذا الاساس اخذوني معهم. زين هذول الاشخاص المفرد اللي جتك من داعش كانت وجوههم مكشوفه ولا كانوا مكتومين؟ لا مكشوفه وجوههم ومعروفين وملتحين. اول ما اخذوني ودوني اكو قنصليه تركيه اعتقد اللي هي بالمطار، مطار الموصل. كان اكو اقفاص الكلاب البوليسيه كانت، فدخلونا بها لان لقيت قبلي 3 4 موجودين غادي. سالت قالوا هذه القنصليه التركيه. صراحه تعرف بشي حاله واحد ما يندل ولا يعرف، لان انا مجدوه منتهي يعني. فعرفت انه هذا القفص اللي احنا بيه للقنصليه التركيه. زين بعد يومين هذا القفص وهذا القفص كيف تتذكرني اشكال مساحته؟ كيف كان توصف لي هو؟ وكم شخص كانوا بالضبط تقريبا اول من دخلت؟ وكيف كان تعاملهم معك بهذا القفص ومع الباقي السجناء اللي معك بهذا القفص؟ هل كان تعامل عادي ولا كان اكو نوع من الايذاء والتعذيب او حاشاك الكلام الذي اريد توصف لي القفص، يعني مساحته تقريبا، اوصافه شلون كان، نوعيه السجناء اللي كانوا معك، ايش تهمهم اللي كانوا فيها هذا القفص معك؟ الصراحه استاذ محمد هو موضوع شويه مخجل، بس للتوثيق اريد اوصل لك الموضوع بصوره انت تقدر تقيسها. القفص هو الكلاب البوليسيه، يعني انت تتصور كلب بوليسي يعني ما له حجم القفص كبير يصير، لان احنا من نزلنا بالقفص دنقرت وفتت سحفت زحف على ما فتت جوا وقفلوا القفص عليه. فانا وكان واحد قبلي موجود شفته بس بين الحياه والموت. العفو، كان بنفس القفص ولا القفص بجانبه؟ لا القفص اللي بجانبي بصفي. يعني على كلامك انه كان كل واحد بقفص؟ كل شخص بقفص معين، لان القفص ما يحمل شخصين، قفص صغير للكلاب البوليسيه تعرف، فقفص مربع حديد. فدخلوني وقفلوا الباب، بس القفص مفتوح اقدر اشوف الاقفاص الباقيه. فشفت شخص قريب يمي ميت منتهي، يعني بين الحياه والموت يعني من التعذيب. فعرفت انه هذا المكان هو القنصليه التركيه وهاي الاقفاص للكلاب. عفوا للكلام، هل هذا القفص يعني كان على مستوى ارتفاع كلب حاشاك؟ يعني اذا كان ارتفاعه اعلى يعني قامة انسان ولا على مستوى ارتفاع كلب قامة كلب؟ لا قلت لك من دخلنا دنقرت انا وسحبت على ركبي على السبيل ادخل بالقفص.
فارتفاعه معين يعني مو على قد الانسان يقف. يعني كنت تقف ولا كنت قاعد بالقفص؟ لا قاعد بالقفص، ما اقدر اقف بالقفص. تصورك هذه الاشخاص كانت موجوده قبل داعش؟ داعش هو الفصلة خاصه اللي حتى يعمل سجون نوع من انواع الارهاب؟ لا هو موجوده هاي، قلت لك هذه الاقفاص الكلاب البوليسيه مال اللي كانت، على ما عرفت بعدين انه هاي كانت دائره مال الاقفاص الكلاب البوليسيه، يعني دائره كانت موجوده للكلاب البوليسيه مختصه بهذا الشيء. فبعد السقوط الموصل هم اللي سووها سجون، يعني مو هم جابوها، هي موجوده اصلا. اي نعم. كم يوم ظلت بالقفص؟ يومين. خلال هاي اليومين اللي ظلت فيها بالقفص كيف كنت تقضي حاجتك؟ حاشاك اجركم الله. كيف كان يجيب لك الاكل؟ مرة كان يجيك اكل بالقفص خلال هاي اليومين؟ هل اخرجوك خلال هاي اليومين للتحقيق؟ وكم مرة اخرجوك اذا كان التحقيق خلال هاي اليومين؟ والله هو استاذ يعني داخل القفص، انا قلت لك كان رمضان وهم دعاة الاسلام، هم طبعا دعاة الاسلام مو اسلام، انه كان على اساس انه هم صايمين، فعلى هذا الاساس ما كان يجيبوا لنا ارزاق، واحنا اصلا ما كنا نقدر ناكل الارزاق، لان احنا من الخوف ومن القلق ومن التعذيب ومن الضرب اللي صار بينا ما لنا نفس حتى ناكل شيء، ولهذا كانوا يجيبوا لنا اشياء بسيطه، فضلات اكلهم كانوا ينطونا. انا قلت لك يومين ظليت بالقفص. اما قضاء الحاجه اللي انت قلت عليها فهي بداخل القفص، فما اعرف شلون اقول لك عليها، شلون الطريقه اللي كنا نسويها، فاعذرني ما اقدر اقولها، يعني شغله مخجله. هذا القفص كان تحت الشمس بالعراء ولا كان داخل بنايه؟ لا داخل، لا خارج البنايه هي كانت موجوده، بس بوابه وتدخل عليها اكو اقفاص، فاعتقد كان اكو فوقانا مثل البيتونه، يعني العفو السياج مو كامل سياج، لان احنا ويا الحائط صاير القفص. كيف توصف لي سجن القنصليه؟ يعني على قدر المستطاع شلون فتت تفاصيله، على قدر المستطاع شاهدت مثل غرفه كم غرفه تقريبا، ارتفاعه كم طابق؟ لا ما فتت انا جو، لان ظليت يومين بالاقفاص، وبعد اليومين حولوني الى سجن ثاني. يعني خلال وجودك بالاقفاص القنصليه صار معك تحقيق؟ اجرى معك تحقيق؟ ما صار اي تحقيق، بس الشتايم والغلط اريد اعرف سبب اعتقالي، انا ما اعرف. والشخص اللي يمي اللي اول ما شفته ثاني يوم اعتقد توفى، لان اخذوه سحلوه سحل وما اعرف مصيره شنو، اعتقد توفى وما يعني ما رجعوه، يعني بنفس اليوم اللي دخلت بيه شفته بين الموت والحياه. ثاني يوم الصبح سحلوه اخذوه. كم قفص تقريبا كان بهاي المكان، وبين القفص وقفص تقريبا ايش قد المساحه يعني بالمتر؟ والله ما اعرف عدد الاقفاص بالضبط، يعني ما تعرف انت بهيك موقع ما تقدر تركز على هذا الشيء، بس اعتقد ان الاقفاص يمكن 7 8، لان وبين قفص وقفص يمكن نص متر او متر اقل، ما اعرف بالضبط يعني، بس اكو مساحه، لان انا من فتت شفت هذا اليمين، شفت تفاصيل وجهه شفته تقريبا. كان عن يمينك شخص قد احتمال توفى، عن يسارك خلفك قدامك؟ على يساري كان فارغ، على يميني ومن بعده هم اكو اشخاص، من بعده اشخاص بس ما شخصتهم ما عرفت يعني ما صار عندكم حديث وكلام اثناء؟ لا ممنوع الكلام، ممنوع نتكلم مع بعضنا، اي ممنوع. بصراحة هو سمعنا انفجار ثاني يوم، سمعت انفجار قريب على المكان اللي احنا بيه الاقفاص، فشفت الارتباك، هم اللي صار عندهم ارتباك وروحوا جايه وقالوا نحولهم، فعرفت انه راح يحولونا. على هذا الاساس شدوا عيوننا، عصبوا عيوننا وطلعونا، كان دنيا الليل. اي صعدت بسيارة، اعتقد سيارة عالية هي، لان بها السلم
درجتين، يمكن كوستر او منشأ مثل هذا الموضوع. صعدونا به واحنا مربطين طبعا، ودونا على سجن ثاني اللي هو دار الضيافه اللي براس الجسر، جسر الحريه يصير. هذا بعدين عرفت انه هذا دار الضيافه، لان بعد ما فوتونا على السجن، هو غرفه مو سجن، غرفه. على ما وصلت وفتحوا عيوني لقيت هم اشخاص هناك موجودين، اي تقريبا 10 15 شخص بغرفه صغيره. اي فتعرف احنا بيناتنا واحد يسال الثاني شنو السالفه، ليش ما ليش. اي ناس موظفين كانوا، اكو ناس شخص ضابط متقاعد سابقا هم موجود. اي والله بصراحة أستاذ يعني أقدر أوصف لك إنه غرفة هي يمكن 3 في 4 هيجي، وبها شباك مسدود خارجي مسدود، هو شباك بس هم ساديه بأكياس رملية حتى لا نعرف الشارع ولا نشوف شكو برا يعني من الشباك. فأثناء كلامنا مع بعضنا إنه أكو تهم جابيهم، طبعا هو من الجيش اللي السابق واللي بعد السقوط هم داوموا، هو مداوم يعني هذا الشخص اللي قلت لك عليه المتقاعد، وبعدين طلع التقاعد قبل دخول داعش، فجايبيه على هذا الاساس. واكو ناس كانوا على تهم انه على اساس انه هذا شخص حرامي او شخص متطرف او اشخاص يعني تهم يعني كيديه، اعتقد كلها كيديه. اللي عرفته انه اكو ناس في سبيل هم مصادر يعني نفس يعني من سالت شخص قال لي انا عندي هم نفس حالتي، هم عنده اخ وعنده ابوه اعتقد همينه منتسب وجايبيه على هذا الاساس. فهم ما حصلوا المنتسبين او الموظفين، جابوا اهاليتهم اقاربهم يعني اخوه او ابنه او اقرب شخص له في سبيل ياخذون معلومات منه. هذا اللي عرفته. ظليت بهذا المكان تقريبا هم يومين، يعني يومين وليله ليلتين. ليلتين ظلينا. الثالث بيوم الثالث سمعنا هم صوت انفجار قريب يم الشط، صوت انفجار كلش قوي. بنفس اليوم اللي صار به الانفجار هم صارت ضوضاء شويه، صوت بيناتهم يسولفون في سبيل يحولونا الى سجن ثاني. ما عرفت مصدر هذا الانفجار، كونه طياره ولا انفجار ارضي؟ تعرف احنا داخل الغرفه ما نعرف الموضوع شكو برا وشنو صار، بس اللي حللناه واللي توقعنا انه طياره ضربت صاروخ او من هذا الاساس، فعرفوا يعني المكان مالهم وتحولنا. خلال هاي الليلتين و3 ايام كيف كان التعامل معك بهذا السجن انت وجماعتك؟ هل تحقق، هل صار اجروا معك تحقيق بهاي الفتره خلال 3 ايام بهذا السجن؟ كيف كان الاكل بهذا السجن؟ والله استاذ هو شوف يعني قلت لك هذا بيومين بالاقفاص ويوم 3 ايام تقريبا بهذا المكان بالغرفه اللي قلت لك بها دار الضيافه اللي كان بالموصل. اي تحقيق ماكو كان، بس كانت معاملتهم انه معامله مزريه حيل، يعني تعرف كانما احنا جايين نخربوا البلد وهم اللي اهل البلد. فما نعرف، احنا ما نعرف مجدوهين ودايخين وناس مكسر يعني جايبيهم من بعد مطاردات جايبيهم. اكو ناس حاقدين عليهم ويعرفوهم شخصيا، وجايبيهم. فهو الموضوع اكثر شيء كان مهين، اهانه انه وقت الفطور كانوا يدزونا اكل اللي هو تمن ومرق اعتقد هيك شيء على شيء فوقه وصمونه وبطل مي نشارك به. هذا الاكل اللي كانوا ينطونا اياه، وبالسحور هم كانوا ينطونا نفس الاكل ونفس الوجبه. يعني خلال بقائك بدار الضيافه ال3 ايام،
يعني كان اكو وجبه سحور ووجبه فطور. أي نعم. السحور نفس وجبه الفطور ايضا. نفس الاكل ونفس الفضلات اللي هم ياكلوها ينطونا اياها، مو ذاك الاكل اللي مثل ما وصفت لك اياه، بس ما اعرف شلون اوصف لك اياه تقريبي يعني، هي فضاله اكلهم ينطونا اياها. كان كل واحد هو معه؟ لا كنا بمنسف ونشارك به، بس تعرف احنا ما لنا نفس حتى ناكل ولا، بس مجرد في سبيل نعيش، نشرب المي او ناكل لقمه في سبيل بس نقاوم حياتنا. زين الغرفه اللي قلت هي تقريبا 16 متر 3 في 4 كان بها خدمات صحيه داخل الغرفه الا كانت الخدمات خارج؟ لا، الخدمات اللي بهذا المكان خارج، لان هاي غرفه اعتقد كانت مو يعني مخصصه للسجن، هي مو سجن انما غرفه يعني دائره، اعتقد هي كانت هذه دار ضيافه، فبي غرف. الخدمات كانوا يطلعونا وقت معين يطلعونا الخدمات مره باليوم ومقابلنا خدمات وخلاص يعني. اثناء ذهابك للخدمات للتواليت او المرحاض، يعني كنت تحس نفسك داخل المرحاض ما مرتاح، انت مراقب، الا كنت ماخذ راحتك اثناء قضاء الحاجه؟ والله استاذ، هو هذا الموضوع شويه مخجل. تصور احنا من نطلع معصب عيوننا للمكان الخدمات وماكو باب داخل الخدمات، ما يسدون باب، مفتوح اعتقد يخلوه مفتوح، فاعتيادي هم يشوفونه حتى يعني من نقطة حاجتنا. يعني انت كنت لكونك يعني كنت شلون هو بدون باب، الا كان عندك احساس انه هو باب يعني؟ لا طبعا هو احساس، لانه اعتيادي من ادخل ما اسمع صوت باب ينسد، فاعتيادي يقول لي يلا كمل فلان شيء، على يمينك المي، على يسارك فلان شيء، فهو يقول لي اعتيادي اذا باب ما موجود، لانه هو يوصف لي المكانات اللي انا احتاجها. زين انت كنتم يعني اكو توقيت معين تطلعون مره واحده للخلاء مثلا، هاي المره واحده انت اثناء خلال اليوم والنهار عندك 5 صلوات هم كانوا يجبروك انه تصلي، فتحتاج الى وضوء، يعني كيف كنت تتوضا؟ والله انا ما اتذكر انه كانوا بوقتها يفرضون علينا الصلاه، لان يعرفون بحالتنا وظروفنا اللي ما تسمح لنا حتى نقوم نقف على حالنا، مو نصلي. يجيبوا لنا شخص على موقوف جديد او جايبيه، فنساله شنو السالفه، ليش جابوك، شنو هو الرجل يجي منتهي مضروب او مكسر او فيجي متخوف، كنا متخوفين، الناس متخوفه من بعضنا، وبصراحه يعني حتى ما بيناتنا كلام طويل، لان كنا نخاف من اشخاص، يعني مثل ما قلت اكو شخص جاسوس ويانا يوصل الكلام او ياخذ من عندنا كلام في سبيل انه على اساس مسجون وهذا يوصل لهم معلومه، فهذا هم كنا متوقعينه يعني، بس ما متاكدين من عنده، متوقعينه، لان اشخاص موجودين ما نعرفهم واشكالهم مو من الموصل، يعني تعرف احنا الموصل ناس تعرف ناس، وحتى الوجه والدم فالرجل نشوفه كان اكو شخص ملتحي، ما عندنا هذا هيك اشياء وقت قبل داعش، ما عندنا، كان اللحيه ما موجوده، واعتقد ممنوعه كانت على اعتقادي يعني اللي يطول لحيه فكان موجود ويانا شخص، فكنا متخوفين منه. اما الاسئله اللي كانت بيناتنا والكلام اللي يصير بيناتنا، ناس تسال ناس انت على شنو جابوك، يقول والله يعني ما عندي كل شيء، الناس كلها ابرياء، يعني هذا اللي كان متقاعد، هذا اللي كان اخوه ضابط، اللي كان ابن عمه فلان، ابن عم، وناس علاقات اكثر شيء، لان انا كان عندي علاقه مثلا ويا اشخاص معينين كانوا هم مطلوبين داعش، على هذا الاساس يجيبوني او يجيبون شخص ثاني اللي عنده علاقه مثلا ويا فلان المدير، فلان ضابط، فلان شخص اللي هم كانوا مستهدفيهم، فعن طريقنا ياخذون معلومات عنهم، فهذا اكثر شيء اللي يجيبوهم على هذا الاساس، فنقدر نسولف، او شخص مثلا اثق به يكون اعرفه، يعني اعرفه مثلا هذا الشخص او من منطقتي او من فلان مكان، فاقدر احكي وياه بكلمتين او 3 كلمات، وهو هم كذلك. فالموضوع كان
يعني شويه بيه حساسيه اكثر من اللازم، يعني الموضوع صادم ويخوف، لان انقتلوا كثير من الناس اللي توقفوا يعني قبلنا، انقتلوا وشفناهم معلقين على البواري وعلى الاسلاك الكهربائيه بالشوارع. فمن اخذونا احنا كنا نتوقع انه احنا مقتولين، فخلص يعني بعد سلمنا امرنا لرب العالمين، فما يحتاج بعد نقدر انها وليش وما ليش وشنو السالفه، ما نقدر حتى نحكي، نفكر بس بمصيرنا ومصير عوائلنا. فالامر مو بذاك اللي نقدر نقعد نحكي ونسولف ومثل ما يقول بيناتنا على هذا الاساس. فموضوع شويه كان حيل قلق وحيل يعني انا من الناس يومي يمكن اشاهد 15 16 مره، يعني كل ساعه اقول ها راح يقتلوني، ها راح يعدموني، ها هيك وهيك. فتفكيرنا كان مو مثل انه انت موقوف على تهمه معينه او دائره حكوميه وتقعد عاد تسولف ويا صديقك او ويا الموقوف اللي يمك وتقول له انا انسجنت على مود هذا الشيء، فما نعرف شنو السالفه. فالموضوع يعني كان صادم بالنسبه لنا، فما نقدر واحد يعبر عن حالته او عن اخطائه اللي هم يعتبروها اخطاء على هذا الاساس، فكلامنا قليل كان. بالنسبه للسجانين العرب ما كانوا، او الاجانب، او كان اكو سجان من ضمنهم افغاني اي، هذول ما يتلثمون. اهل المدينه او العراقيين بصوره عامه كانوا يتلثمون، اللي يتلثم نعرف انه هذا ما يريد يكشف وجهه حتى لا احد يعرفه. الما متلثم هذول من دول عربيه او دول اجنبيه. يعني كانوا سجانياتكم من دول عربيه؟ من دول عربيه ومن دول اجنبيه. ما اشو عرفتوا من دول؟ حكيتوا اثناء الكلام هم احنا نسمع كلامهم وكلامهم بلغه عربيه فصحى او لغه ما معروفه، يعني تعرف هو اللهجه. بالدار الضيافه باليوم الثالث صار انفجار، سمعنا صوت انفجار، قالوا انه الطياره ضربت صاروخ، فما لا يعني طخ المكان وقع بالشط اللي سمعناه هيك بوقتها. صار ارتباك عندهم، وعلى غفله فتحوا لنا الباب، عصبوا عيوننا، هذا الحكي بالليل، وخلونا واحد ورا الاخر، واحد يمسك الثاني ونمشي، واحد من قدام يقودنا واحنا كسلسله واحد ورا الثاني، واحد ايده على كتف الاخر. فاعتقد صعدونا بسياره اللي هي باص كبير، اي يعني عدد احنا مو قليل، فكنا باصين طبعا، قسمونا على الباصين. وطبعا هو الغلط والشتيمه هذا منتهي من عنده، والضرب اثناء المشي واللي يعثر واللي يرفع راسه هذا منتهي. اي فصعدونا بهاي السيارات. انا هذا الموضوع ما شفته يعني معصب عيوني، بس احساس هو يعني تعرف المشي والخطوات وصوت السياره والباب ينسد وهذا، فانا اتوقع انه هذا السياره فلان شيء او فلان شيء. اي ودونا على سجن الاحداث. انا هذا السجن ما شايفه سابقا، يعني ما مر عليه سابقا. فمن بعد ما صعدونا بهاي السيارات اللي قلت لك من باصين كبار معصبين، فمشونا بسرعه، فصعدت درجتين او 3 درجات يمكن، ما اعتقد يعني ما بالضبط ايش قد تقريبا. خلونا نقف وجهنا على الحائط، على ما يعني بيناتهم تناقشوا وشوف شلون يحطونا، لان قاعات بيه هذا السجن، بقاعتين يمكن او اكثر ما اعرف، اكو زنزانات فرديه انفرادي بيه. اي فقسمونا، انا من ضمن تقريبا 20 او 30 واحد دخلونا بقاعه، قسمونا طبعا، هم من جابونا قسمونا وزعونا على القاعات وعلى الزنزانات الموجوده.
دخلت على قاعة. طبعا من يفتح باب القاعة المساجين جو الكل تندار على الحائط حتى لا يشوفون منو يعني دي يفوتهم أو يطلعهم. فدخلنا وسدوا الباب. الموقوفين جوا رجعوا مكاناتهم قاعدين طبعا على القاع كلهم، المريض المكسور رجله المفتوح، يعني منظر مزري حيل. عرفنا انه هذا سجن الاحداث. انا قلت لك ما شايفه سابقا، بس سالت الموجودين سابقا قبلنا قالوا هذا سجن الاحداث. بهاي الاثناء عرفنا انه اللي جايبين كلهم على اساس جهات امنيه، هم عندهم هذول اللي يلمون الاشخاص بهذا المكان، انه هم يسموهم الامنيه اللي هم قسموها عندهم الدوائر مالهم اللي هم داعش، يعني الامنيه وكل حسبه وكل ما اعرف ايش، فذول الامنيه الدائره الامنيه جابونا على اكثر شيء. الاسباب انه المصادر والموظفين والمتقاعدين اللي بدائره كانوا اللي يداومون بوقت قبل داعش. يعني هذا القاعه اللي كنت فيها، كيف تقدم لي مساحه القاعه؟ كيف تقول لي كم عدد السجناء اللي كانوا موجودين بهاي القاعه؟ ايش قد كنتم تصيرون؟ وايش قد من تنقصون ايش قد تصيرون تقريبا ومن تكثرون وكيف كنتم يعني هاي القاعه كيف كنتم تنامون؟ كيف كنتم يعني نذكر راحتك؟ كيف هل العدد كان هاي القاعه كانت مستوعبه العدد؟ اذا كان العدد اكثر من استيعاب القاعه؟ والله خليني بس اوضح لك الصوره قبل ما اشرح لك هذا الموضوع. انه احنا من دخلنا اكو شيء ما ذكرته، كنا نسمع اصوات تعذيب، اصوات صراخات وتعذيب، واعتقد رجال ونساء. وبالنسبه للقاعه هذه اللي قلت لك عليها، هي تقريبا بها كان من دخلنا احنا تقريبا بها، ما اعرف العدد بالضبط والله، يعني شويه اعذرني، بس عدد اكثر من قابليه المكان. لان النومه اللي كنا ننام بها شخص بصف شخص نلزق، يعني يسموه غاز، ما اعرف شلون يسموه هم. هاي وقت النومه من ننام الشخص يعني يطابق على شخص، على هذا الاساس انه مكان اصغر من يستوعب انه عدد اللي احنا بيه. ما تقدر تعطي عدد تقريبا ايش وصلته؟ يعني العدد اللي احنا بيه اللي كنا موجودين، وهو ناس تروح وناس تجي، فهو تقريبا اكثر من 50 اكثر من 60. ما قلت لك العدد بالضبط ما اعرف. انا نفس اليوم اللي جابونا تعرف بالليل قلت لك من حولونا الساعة 6 الصبح تقريبا، او بعد اذان الصبح الفجر بساعة او اكثر سحبوني على التحقيق. يعني بالليل جينا الساعة ايش قد بالضبط بالليل ما اعرف، بس هي دنيا الليل. بعد الفجر سحبوني على هاي غرفة خاصة مال التحقيق اللي هم يحققون بها. عصبوا عيوني ودي متخلف ورجلي، يعني بعد ما وصلت الغرفة مال التحقيق شدوني طلعوني من غرفة الموقوفين مشي، وبس بعصب بس عيوني. بغرفة التحقيق شدوني وعلقوني، اكو عندهم حبل علقوني، رفعت ايدي اللي ورا هذا كتفي انخلع اليميناني بوقتها. فالتحقيق ماكو موضوع معين يطلبوا منك، يقول لك احكي لي شو تريد احكي لك؟ اقول احكي لي اي شيء تعرفوا عن الضباط، تعرفوا عن المنتسبين، تعرفوا عن الشرطه، منو موجود، منو قاتل، منو عنده سلاح، منو عنده اتصالات، منو. هاي الاسئله العشوائيه طبعا، واكو اسئله مختصه بي يعني بالذات، يعني اللي جابوني بها عليهم.
يسالون عن اشخاص معينين. انا قلت لك من فتت هذا المكان قررت بيني وبين نفسي، قلت انا انسان يعني انتهى، ميت، انا ميت، فما اقدر اكسر بشخص بعد قريب علي او اخوي او شخص، ولهذا ما انطيت باحد، ولهذا دققوا علي حيل واثروا علي حيل، لان انا ما عندي اعتراف، ما اقدر اوفر لهم اللي هم يريدون. فاستاذ هو التحقيق هم يعني اجرامي، يعني ما اعرف شلون اوصف لك اياه. قلت لك هذا كتفي انخلع عندي، رجلي مشط الرجل انكسر بوقتها، ما اقدر امشي عليه، ولحد الان هذا رجلي عندي خلل بها لحد هاي اللحظه. التحقيق مو تحقيق، يعني هو كانما انسان يطلبك ثار وجابك على مكان معين دا ياخذ ثاره منك. المحققين بهم عرب وبيهم اجانب، بيهم عرب وبيهم اجانب. زين اثناء ذلك كنت قيادة بلغة مبارك؟ لا طبعا لا، احنا من تدخل التحقيق معصب عيونك وايديك ورجليك مشدوده على ركبك تمشي، ما تقدر تقف طبعا، وانا مدنقر ودي معصبه وعلى ركبي بالارض. اثناء التحقيق كنت تصور او تحس انه اكو احد واقف بظهرك مثلا من السجانين؟ اكو آلة معينة كان خلاها على رقبتك مثلا كسكينة او خنجر او سيف، يعني كان يهددك بينه اثناء التحقيق فيما اذا لو ما اعترفت؟ طبعا انا قلت لك يسحبون اقسام المسدس ويخلون المسدس على راسي، تكلم والشاهد. هذا موضوع يعني شلون اوصف لك اياه؟ اقول لك يلا، لان انا اسمع صوت قبل التحقيق، قبل ما يحققون معي، اسمع الصوت صراخ وصياح وصوت اطلاق نار. كنا نتوقع انه هذا بالتحقيق ما جاوب انقتل، فما اعرف هو صحيح او مفبرك في سبيل احنا نعترف. بس من يسحب علي اقسام طبعا يعني اتشاهد بعد هذا هو. فآلية التحقيق هو هذا، واكو كان خشبة هيك كرسم الصليب يوقفون عليها ويشدون يدينا من هنا ومن هنا ونقف، وكيبل هذا اثناء التحقيق، وهو ما يحقق يعني، بس مجرد يضربك يقتلك خلاص، يعني ما يريد من تقول لك فلان شغله فلان شيء تقول له لا والله ما اعرف وما اعرف هذا الشخص او ما عندي علاقه ويا هذا الشخص، ما يكرر عليك سؤال، يعاقبك على هذا الجواب اللي انت تجاوبه. زين اثناء التحقيق ما حاولوا يهددوك مثلا فيما اذا لو ما اعترفت راح نجيب زوجتك؟ طبعا هذا موضوع ثاني، يعني هذا احنا عراقيين غيرتنا شويه اكثر من باقي مثل ما يقول الدول، ولا صغرة يعني بالدول العربيه، بس احنا معروفين بالغيره ويمسكونا من هاي النقطه الحساسه، يعني من يجيبون طاري الاعراض. انت انسان يعني ما تقدر بعد، يعني هو هددني باقرب الناس الي، يعني بام ابني، يعني انه دا يجيبها ويسوي بها كذا وكذا. فاني هذا الموضوع يعني ما اعرف شلون اول مره احكيه، طبعا ما حاكي بس بيني وبين نفسي، طبعا ما حاكي لاي شخص. فمن يقول لي هذا الكلام ومن يجيب طاري اعراضنا ويهددني بيهم، فانا اتمنى الموت بوقتها. هو يتوقع انه يضعفني او ينتهزني بهذا الموضوع، انا يزيدني قوه واصرار انه انا ما اتكلم على اي شخص، يعني انتهى الموضوع. انا تمنيت الموت صراحه، ولا اشوف هذا الموقف اللي كانوا يحجون به. زين صار تهديد اخر غير التهديد بالعرض، مثلا هددوك انه اذا ما اعترفت راح تخيس بالسجن او تطول بالسجن، او هددوك انه راح يقتلوك؟ طبعا هو تهديد بالقتل استاذ، يعني مو راح يطول بالسجن، لان اللي قلت لك الموضوع هم ما عندهم انه سجن ويحكمك، ومو مثل السجون اللي نعرفها احنا. هم حكمهم اما القتل او الجلد
حتى لو اذا طلعوك راح تظل انت مراقب او ينطوك موعد تجي عليهم وتروح تجي في سبيل لا تنهزم لا تروح لا شيء. هذا اكو اشخاص كانوا معينين وطلعوا وكل فتره اما غرامات يدفعون فلوسهم، فكل فتره يروحون عليهم يبصمون او يبلغون وجودهم داخل الموصل او يثبتون وجودهم بفترات معينه. فهذا التهديد وهذا الحصر، احنا طلعنا من السجن الى سجن، هو سجن نفس الشيء، واحنا الموصل كلها كانت مسجونه من سجن كبير. كم يوم ظليت بهذا السجن وكم مره حققوا معك خلال بقائك بهذا السجن؟ انا ظليت 18 يوم، اليوم ال 19 طلعت فيه، يعني 19 يوم تقريبا. عدد ايام التحقيق على ما اذكر اعتقد 7 أو 8 مرات مريت بهذا الموقف، يعني لان من اجي من التحقيق يعني من اجي من بعد التحقيق يكمل اجي يعني ما اقدر بعد امشي مكسر ومضروب، فيعوفوني لغايه ما شويه استعيد صحتي، يومين 3 ايام 4 ايام، ويرجعوني مره ثانيه على التحقيق على هذا الاساس. اثناء ما كانوا يحققوا معك اكثر من مره، على كلامك انه 7 أو 8 مرات يحققوا معك، بهاي الفتره كلها التحقيقات كانت كلها نفس الاسئله ونفس الاسلوب ونفس الصيغه، ولا كان اكو اسئله جديده؟ لا هو كل تحقيق باضافات جديده، لان اللي ما حصلوه قبلها يضيفون اسئله هم في سبيل بس يريدون اي معلومه انه اني ادلي بها. فاعتيادي راح يصير اضافات، وسالوني حتى على ناس انا ما اعرفهم، وكل ناس سالوني على اشخاص هم كانوا موجودين، قلت لك قبل ما يدخلون داعش هم كان تنظيم مالهم موجود داخل الموصل، كان يسالوني على اشخاص هم بالتنظيم ما تعرف فلان، لان اشخاص من عندهم اغتالوهم الحكومه او وقفوهم او اخذوهم او الغوا قبض عليهم، يسالون عنهم، منو اخذهم، منو بلغ عنهم، منو انطاهم معلومات، انطوا معلومات عن هذا الشخص انه هذا يتعامل الدوله الاسلاميه، هذا قبل داعش طبعا. فيسالوني حتى على هذول، على الاشخاص اللي اعتقلوا من جماعتهم. فالتحقيق عشوائي واضافي واسئله متنوعه، وما نعرف احنا اكو اشياء ما نعرفها، يسالون على اشياء ما نعرفها يعني. كثير راحوا على التحقيق واثناء التحقيق يعني توفوا كثير. يعني كانوا معك ناس؟ اي نعم موجودين ماتوا بالتحقيق، وما عدا اللي هم ماتوا اثناء التحقيق، انه هم اثناء التحقيق ايسوا من عنده وعدموه اثناء التحقيق، يعني هم مو اثناء، يعني مو بسبب التعذيب، انما هم عدموه لان ايسوا من عنده ما عنده اي شيء يعني يستفادوا منه، ويعرفون مثلا هو شخص مطلوب ومتاكدين منه وهو ما يعترف، يعدموه. اول ما دخلت قعدت يم شخص قبل ما يعرف عني كل شيء قال لي دير بالك من هذا ابو لحيه، لا تحكي قدامه كل شيء، وبصوت ناصي طبعا حكى لي. فاستلمت انه هذا الشخص جاسوس، واجا قاعد سالني وش بيك وليش جيت وما اعرف شنو، قلت له والله ما اعرف جابوني شيء. الكلام اللي كان يدور بيناتنا اكثر شيء انه ندعي من رب العالمين الله يسهل لنا امرنا في سبيل نخلص من هذا المكان، او يعني احنا كنا منتظرين الموت. الموضوع كان قلت لك موضوع بين الحياه والموت، يعني احنا حتى ما كان يصلي، هم قام يصلي بذيك الفتره، حتى ما كان يذكر رب العالمين. وكان انا من الناس احكي لك صراحه، انا رجل كنت يعني مو كافر، انا بس كنت اشرب، وهذا بذاك الوقت قمت اصلي وقمت ادعي رب العالمين، لان الموقف كان كلش حرج، يعني بين الحياه والموت احنا. هل صلاتك كانت انت من الخوف من الموت، ولا كانت صلاتك من خوف منه؟ لا كنت انا من خوف من الموت، وبنفس الوقت هم كانوا يجبرونا على الصلاه، وانطونا حتى مصحف، كان 2 أو 3 مصاحف موجوده هناك نتداول بهن نقراهن.
فقلت لك الموقف شويه كان هذا بسجن الاحداث احكي لك. كنا التجأنا لرب العالمين، يعني موقف بين الحياه والموت. فقمنا نصلي، وباوقات الصلاه يعني معينه هم يبلغونا بيهن، يعني حتى صلاه الفجر، صلاه هذا نقعد كنا نصلي صلاه حتى الجماعيه نصلي. والله بصراحة هو شوف أستاذ، إحنا الأكل كان يجينا، أعتقد كان أكو متعهد يوصل لنا الكلام، العفو الأكل. الأكل كان متوفر بصورة يعني نظامية، يعني يجينا مثلا الفطور أو السحور، أو حتى ناس كانت ما تصوم، ناس مرضى عندها أمراض مزمنة وما تقدر تصوم، يشربون مي بالنهار وهذا. الصبح بيض كانوا يجيبون، دجاج يجينا مسلفن، فنعرف انه هذا مال المطعم او مال او متعهد يجينا بمواعين بالبلاستيك كان يجي. فما اعتقد يعني هم كانوا يطبخون هذا الموضوع يعني بالداخل التسفيرات، ما اعرف داخل السجن، بس يجينا اكل متوفر ومي، ويجينا وعصاير كانوا يجيبون اعتقد بوقت. بس احنا ما لنا نفس كنا حتى ناكل. اما انت قلت لي على الاشارات والكلام اللي كان يدور بيناتنا، كنا قصعه كل يمكن 3-4 اشخاص بوجبه نتجمع بها. فكلامنا كان يعني نأشر او بيناتنا رمز معين نأشر به، وهذا في سبيل اكو ناس ما نعرفه داخل السجن، حتى لا يكونون من جواسيس او هذه ما نعرفهم، اشخاص ما نعرفهم غريبين، حتى اشكالهم غريبه، فنخاف نتكلم او كلامنا عادي، يعني انت على شنو جاي، انت منين، وين بيتكم، واهلك منو، وانا اذا طلعت دمر على اهلك، وهذا الكلام اللي بيناتنا، واذا الله سهل نطلع كنا واحنا اخوان. هاي اللحمه الاجتماعيه صارت بداخل السجن، لان كنا بمصيبه واحده، كنا مصيبة واحدة، وواحد يدعي الثاني، واحد يداري الثاني. مرات اكو ناس مرضى ما يقدر، او يجينا من التعذيب او من التحقيق مكسر، عاد نضمد له جراحه ونسوي له امور الاوليه، الجروح، النزيف، هذا. فاكو بيناتنا وصل اجتماعي بداخل السجن، بس بنفس الوقت كنا نخاف لا توصل معلومه احنا حكيناها او لان هم طرقهم يعني اجنبيه اوروبيه اثناء هذا الجاسوس، يعني ما نعرفه احنا شنو السالفه. هذا الجاسوس داخل السجن هو مسجون، ويجيبونه اياه حتى يجوز مضروب، في سبيل نقتنع انه هذا مسجون يعني ويانا، ويطلع جاسوس يوصل كلام مثلا هذا تكلم هيك وهذا سوى هيك. اكو شغلات اللي كنا نتخوف من عندها، او شغلات عاميه نحكي بيها. نرجع على الاكل، الاكل كان يتنوع عندكم كل يوم نوع معين، الاكل كان يجيكم يعني يكفي الشخص، يعني انه يكون يعني ياكلوا، اذا اكلوا شبع يعني كان مشبع. كان اكو يعني السجانين كانوا يسالوكم ايش تشتهون، يجيبوا لكم غدا مثلا، او يعني اكو احد منكم يعني مشتهي اكله معينه ويجيب له هي. اصحاب الامراض المزمنه الاكل اللي عندهم اكل خاص، كانوا يجيبوا لهم اكل خاص، يعني باعتبار انه اكل صحي خاص بوفق مرضه. والله هو بالفترة الأخيرة يعني قبل ما أطلع بأسبوع 10 أيام زارنا شخص، أعتقد هو يمكن مضمد أو طبيب من جماعتهم هو، فسألنا منه المريض المزمن، منه عنده أكو أشخاص عنده سكر، ضغط، هاي الأمراض المزمنة، فعالجوهم. يعني إحنا نقول اللي علينا والمو علينا مثل ما يقول، فعالجوهم، يعني انطوهم علاجات معينة بأوقات معينة، يجيبوا لهم علاجاتهم. والطعام متنوع، كان يجينا متنوع الطعام، يعني كل فترة شكل. بس قلت لك احنا ما لنا نفس حتى بالاكل، ولا لنا نفس نريد بس نطلع من هذا المكان اللي احنا بين الموت والحياة بيه. كان بصفي رجل هو ضابط، كان لواء ركن رتبته متقاعد، انه جابوه على سبب معين، ما اعرف انه شنو هو السبب، واثناء التحقيق جابوه ودوه 4-5 مرات، يعني كان بصفي هو ينام تقريبا، يعني بيناتنا شخص معين. توفى
هذا الموضوع يعني ما أقدر أنساه. مات داخل السجن، فهو ما أقدر هم أذكر اسمه صراحة يعني، اعذرني. توفى من التعذيب ومن التحقيق ومن حالته النفسية اللي صار بها هو، ومن ظروفه الصحية همين، يعني رجل كبير بالعمر، تقريبا أكثر من 65 سنة، أكثر 70 تقريبا، فرجل مسن يعني. فرايدوه منه ما أعرف أشياء يعني عن الجيش وعن معلومات وهاي اللي هم يريدوه، فما تحمل التحقيق وما تحمل التعذيب وتوفى، مات الله يرحمه. اكو كان سجن المحجر يسموه، هذا سجن زنزانة انا ما شفته صراحة. كانوا يحطون به اشخاص معينين اللي هم ما يريدون يعني ينخلطون ويا المساجين، ما اعرف اسباب خاصة معينة، وكانوا هم يسحبون من عندنا اشخاص يحطوهم بهذا السجن الانفرادي. اثناء ما يسحبون الاشخاص ويدخلونهم سجن الانفرادي وبعدين يرجعون يجيبون على القاعه، ما سالت احد وما اعتقد تعرف كيف كان عايش بهذا السجن الانفرادي، كيف كان يقضي حاجته، كيف كان نوع الاكل اللي كان يجيبه له، هل كان مظلم السجن بينه اناره، كان مخطط، مساحته تقريبا؟ والله هو على ما اذكر انه شخص يعني اكثر اللي ياخذوهم على الانفرادي ما رجعوهم، بس شخص او شخصين رجعوا حكوا على هذا السجن انه هو طبعا سجن اظلم، لا بي اناره لا بي كل شيء، وبي فتحه بالباب، فتحه صغيره اللي هم يوصلوا له مثلا اكل او فد موضوع او يسولفون معه من فتحه الباب بهذا المحجر او سجن الزنزانه الانفرادي. يعني موضوع ما شفته انا صراحه، ما فتت بهذا المكان، بس هم اللي يطلعوهم على هذا المكان اشخاص معينين يريدون من عندهم معلومات معينه، وما يحطوهم بهذا المكان على اساس انه يحصلون من عندهم يعني معلومه او فد موضوع، ما اعرف انا بالضبط، بس انا ما شفته هذا، بس هو موجود. مكان اظلم ومكان مزري يعني، وحتى قضاء الحاجه بداخل هذا المكان يعني على ما سمعت يعني بوقتها. والله هو استاذ كان تكرم يعني المكان الدبليو سي او التواليتات، اعتقد 3 ب3 6 مكانات، وهذا ما يكفي يعني، ولهذا خلونا كان اكو شخص مراقب يخلوه على هاي الامور، يعني هو اللي يقسم الوقت، هم مخليه يعني من الموقوفين انه هو حتى اللي ينظف هذا المكان وهذا يعني 1 أو 2، فيقول له انت قوم انت قوم انت ارجع، فهو اللي يقسم الوقت، كان مراقب داخل السجن يقسم الوقت، وللمحتاج او للمضطر او الرجل كبير بالسن، فهذول مثل ما يقول يعني حالات خاصه يروحون، لانه ما يكفينا احنا عدد كبير ما يكفينا، فهو هذا اتذكر يعني كان اكو واحد مسؤول على هاي الحاله، فنعجز مثلا نقول انا اريد اروح، يقول لي انتظر قدامك فلان قدامك على هذا الاساس، فهو السر من شخص معين داخلنا. بالنسبه للنظافه داخل المرافقات او المراحيض، كانت يعني بها ماي متوفر، الماي كان حار وبارد الا فقط ماي بارد او فاتر، الماي كان يجيكم دائما موجود ماي نظافه الا ماي كان ينقطع بعض الفترات، كان يصير احيانا طفح بهاي التواليتات تنسد مثلا، واذا كان يصير طفح منو اللي كان ينظفها؟ المسجونين ولا السجانين من داعش؟ كان اكو نوع من الجدول للتنظيف، كان هي بيجوا ينظفون لا انتم تنظفون؟ لا هو هذا الموضوع احنا كنا متبني يعني، احنا داخل السجن فكنا متبنيين، لانه قلت لك هذول الاشخاص اللي كانوا هم مسؤولين على هاي الحمامات ينظفون المكان، هو مي متوفر، كان موجود المي، ونفوت يعني قلت لك اكو اشخاص احنا بيناتنا ننظف، هم اشخاص معينين هم اللي مسؤولين على هذا التوزيع، قلت لك ينظفوه، وطفح ما اعتقد انا بوقتها ما شفت صار يعني طفح ما طفح، مي موجود، كان مي مال تانكي يجينا موجود بوقتها، مياه موجوده مال المرافقات.
كان اكو حمامات السبح اللي كان يسبح بنفس التواليتات؟ نفس التواليات، وكان اكو اعتقد حمام يمكن او اثنين، لو واحد لو اثنين، يعني من هنا 3 تواليتات ومن هنا 3، يمكن كان اكو حمام بحمام على ما اذكر، يعني ما متاكد. وهم توزيع للسبح، هم كان سرة، عندنا سرة كل من يريد يسبح يبلغ هذا المسؤول عن الحمامات، هو يقول له انت فلان ساعه، انت فلان وقت، انت فلان وقت. بيكون المكان اكو ماي متوفر وحمامات موجوده، كان اكو وسائل للتنظيف، يعني وسائل نظافه، كانوا صوابين؟ اي صوابين ومنظفات وهاي الشغلات كانوا يوفروها، هم يجيبوا لنا اياها ويذبوا لنا اياها، واحنا نوزعها عاد ونضم الزايد، وكل ما تخلص صابونه نغسل نطلع صابونه، وهذا الزاهي وما زاهي وهاي شغلات المنظفات كانوا يجيبوها. هو كانوا اكو اختلافات بالمجتمع مثل ما قلت، اكو ناس مثقفه، اكو ناس جاهله كانت تجي، اكو ناس شباب صغار بالعمر كانوا يجيبوهم كانوا يجيبوهم على اسباب، يعني مو شغله بس مصادر او شغله هاي، كانوا مثلا هذا على سرقه يجيبوه، على شغله مخدرات، هم يجيبوا حبوب، يعني اشياء كانوا يجيبوهم، فنجتمع كلنا سوا يعني بمكان واحد. فهي الثقافات طبعا موجوده، فانت ما تقدر تناقش ويا شخص بيناتنا، عاد يصير شويه موضوع احنا اعصابنا تلفانه وتعبانه، فالعصبيه كانت موجوده داخلنا. فاتذكر انه مره شخص شاب جايبيه همين على اساس انه محكوم بقطع اليد، هو على اساس انه سارق وما اعرف شنو، وجابوه. فواحد من الاشخاص حكى قال له ليش؟ قال له انا ما اسوي. المهم صار موضوع بيناتنا، فصار شجار يعني بيناتهم. فهذا الشخص المراقب على الموقف قال له للسجان صارت مشكلة بين شخص وشخص، فتعاقبوا هم اثنينهم تعاقبوا. يعني العقوبة كانت خاصة ولا صارت عامة؟ لا صارت خاصة بس على المتشاجرين، وهددونا انه اي مشكلة تصير هذا نتعاقب كنا، يعني فكنا عاد سكتنا وتحملنا الموضوع مثل ما هو. ومرة من المرات كانت واحدة حامل اعتقد على ولادها هي، فما بوقتها ولان هم كانوا يحجون بيناتهم ويصيحون وهذا، فارتبكوا على هذا الموضوع. فاللي حللناه احنا بداخل السجن انه اكو وحده حامل، اللي سمعناه الكلمات اللي سمعناها من السجانين، نسمع اصواتهم احنا انه هي حامل وعلى اولادها، فما عرفوا وين اخذوها ودوا. فاكو قاعات واكو مساجين موجودين بس ما نختلط وياهم، احنا وحد وهذول بوحد. زين، بما انه اكو سجن النساء وصارت حاله انتم ما جاكم من اللغط والحكي اللي صار انه اكو مشكله في زنزانه النساء، تصورك او فوق ما كنت تسمع، هل كانوا على النساء سجانين الى سجانات؟ والله اللي نعرفه انه قلت لك احنا ما نعرف بهاي الامور، لان ما عندنا باب مفتوح ولا شيء، بس احنا مجرد تحليل انه هو لا سجانين يمكن او سجانات. الموضوع الاكثر من هذا اللي احنا نعرفه انه هذول النساء اللي جايبيهم هم عوائل الناس ما موجودين، يعني مثلا الشرطي مهزوم جابوا زوجته او اخته او امه، هذا اللي كنا متألمين عليه حيل. احنا ما كنا نفكر انه اكو مثلا حارس عليهم او نعرف عليه جايبيهم شنو اسباب اللي هم النساء اللي جايبيهم كمستمسك او ضحيه لشخص معين اللي يجي يسلم نفسه في سبيل مرته او زوجته او اخته او اي شخص يخصه موجود بمكانه. هذا اللي كنا نعرفه هيجي. اكو ناس يعني يعرفون ابنهم مسجون بهذا المكان، فهي مو معامله خاصه، انما يعني بصوره مثل ما يقول 10% انه هذا يميزوه عن هذا. الاسباب معينه احنا ما نعرفها، اسباب معينه
ما يجوز رشوة أو فلوس أو المال، الناس ماديين، هم ناس يعني جايين على هذا الموضوع، يعني هم يعتبرون نفسهم مسلمين والإسلام بريء من عندهم. فاعتقد انه اكو كان يعني هم اصلا حتى المسجون من يطلعوه ياخذون من عنده فديه او ياخذون من عنده يعني فلوس مقابل السجن. فهو هذا اللي يميزون، لان هذا يعرفون انه مثلا اموره زينه وزنقين، ويعرفون هذا الشخص يقدر يوفر لهم اللي يريدوه، مبلغ اللي يريدوه يقدر، وعنده محلات وعنده قرايب وعنده فلوس وعنده من هاي الامور، فيتميزون بعض الاشخاص. كانت والله هو استاذ، شوف انا اللي استخدموه معايا انا بالذات، انا استخدموا معايا الكيبل والفلقه، والكيبل. كيبل اللي هو يضربوني يعني بيه على ظهري وعلى رجلي، والفلقه اللي كانوا يشدون بها ايديا ورجلي ويضربوني بها بعصاد يعني. بعض المساجين كانوا يستخدمون وياهم اكو شحنه مال كهرباء، عندهم شحنه فيكهربون بها. وبعض مزارف يعني كان يجينا واحد رجليه زرفوها بمزرف، يعني شفنا هذا يعني قلنا له شلون؟ قال والله بالمزرف زرفوا رجلي، وظلت رجله الى ان شوي هاي رجله ورمت يعني ما زرفت يعني من المشط للاسفل. زين، على التحقيق على اللي يريدوه، على اشخاص معينين، اكو ناس معلومات اللي يريدوه من هذه الاشياء عشوائيه او خفيفه، واكو ناس هم مطلوبين وما ينفذون، فيستخدمون معاهم اسلوب اقوى من الاسلوب اللي احنا تعذبنا به. اكو مراحل، وكل شخص له اسلوبه بالتعذيب خاص. بالنسبه لحضرتك عندك اثار للتعذيب موجوده الى نعم موجود عندي. هذا كتفي مخلوع، وعندي كسر بمشط الرجل، اول ما ذكرت لك بوقتها كسروا رجلي بالفلقه، وبوقتها كان موجود اثار تعذيب، يعني ظلت تقريبا سنه على ما تعالجت بظهري، يعني انا اثار الكيبل حديد كان مال الكهرباء، هذا الكيبل اثاره ظلت تقريبا سنه على ما شويه راحت من ظهري، بس الخلع موجود والكسر موجود. اللي صار قدامي اخذوا شخص قالوا له اليوم احنا راح ننفذ بيك الاعدام، انت تعبنا من عندك بعد هذا وانتهى. فاخذوه وسمعنا صوت اطلاق نار، عرفنا انه هذا الشخص انعدم. هذا الحكي الفجر، وما رجعنا للسجن، يعني ما رجع، فعرفنا انه هذا راح انعدم يعني. انا انهكني السجن حيل، يعني تعبت حيل، انا نفسيا وجسديا تعبت بهاي الايام اللي كنت بيها. فمن دخلوني صحوا اسمي، قالوا انت اليوم على القاضي. قلت انا بعد هذا يعني سلمت على ربعي وجمعت، وطيت عنواني للاشخاص اذا متت هم يعني يوصلون لهم الفكره انه انا ميت بعد، حتى لا يظلون اهلي يدورون وراي. ففتت طبعا معصبه عيوني ودي كلبت من ورا، فمن فتت قالوا افتح ايديه بس العيون ظلت، قعدت على ركبي. تكلم وياي هو هذا القاضي يسموه الشيخ بوقتها، كان رجل مو عراقي، يعني يتكلم لغه عربيه فصحى. فقال لي انت ما تعاونت معنا واحنا نريد ننفذ بيك الاعدام لان انت كذا. فرد يعني سؤال اخير من عندي، فهو لان ايسوا من عندي، فقلت له انا اللي اعرفه حكيته، وبالنسبه للشخص اللي انتم تدورون عليه هو مو بهاي المكان ولا بهاي المحافظه، والشخص الثاني اللي انتم سالتوني عليه، وبالنسبه لي انا ما عندي اي صله ويا اي جهه امنيه عسكريه او الحكومه، وانا باقي بمكاني وما لي علاقه، وانا بيتي موجود والناس تعرفني. فشرحت له الحاله،
فأمرني أمر الجلاد، أكو جلاد هناك موجود، فقال يجلد 40 جلدة. فإحنا كنا نسمع بالجلدة إنه بعد الجلدة هي إفراج بالنسبة لنا، فكيفت أنا للجلدة، كيفت في سبيل بس أطلع من هذا المكان، وجلدوني 40 جلدة. تصور هاي الجلدات ما حسيت بيها، لأن بعد الجلدة راح أطلع، مع العلم هي جلدات كيبل 40 ضربة على الظهر، 40 ضربة انضربت وطلعت من هذا المكان. من طلعوك ركبوك بالسيارة وانطوك أماناتك ووصلوك لمكان معينة ولا جوا مباشرة طلعوك من السجن؟ اللي كان يطلع هم ناس معدودة كانت تطلع، فأعتقد كانوا ينطوهم أماناتهم. أنا ما أخذت، ما كان معي أي أمانات، لأن أنا قلت لك أخذوني بملابسي الداخلية، أنا كنت لابس شورت وأخذوني من البيت، فلا أمانات عندي ولا فلوس ولا. فطلعت، حتى قال لي تحتاج شيء، تريد شيء؟ قلت له كل شيء ما اريد، انا رايح يعني، واشكركم والحمد لله. قالوا ينطيك فلوس، قلت له ما اريد، لا اشكر فلوس، انا راح اروح. هذا هو يعني، ما اصدق، بس اريد اطلع من هذا المكان. فطلعت. طبعا انا جو لبسوني دشداشه الموقوفين، يعني دشداشه كان اكو موجوده، لبست لي انا ملابس بيتيه داخليه. فأجرت تاكسي، وبالتاكسي شافني، قال لي اصعد. قال لي اصعد، انا اعرف انت ايش بك، يعني اللي بالمنطقه قريب على السجن، بس تمشيت تقريبا 50 متر او 100 متر عن السجن. قلت له بس وصلني لاهلي. قال لي وين بيتكم؟ قلت له بفلان مكان. قال لي اصعد. صعدت. قال لي مش انت مسجون؟ قلت له لا. قال وصلني لباب الحوش. الرجل اذكره، الله يستر عليه والله يحفظه ان شاء الله، حتى فلوس ما اخذ كرو من عندي، يعني يعرفون المعاناه اللي احنا بيها، احنا متعايشين بيها. قلت له بس اجيب لك فلوس؟ قال لي ما اريد كل شيء، وروح بس فوت ببيتكم وانا الله يستر عليك. في امان الله، في امان الله. يعني تصور من دخلت البيت عندي والدتي، الله يرحمها كانت موجوده هي بوقتها، شافتني غمى عليها، يعني من ميسين من عندي، يعني هو انسان من ياخذ الدواعش بعد هذا وانتهى، يعني يعتبر ميت. فمن شافوني انصدموا بالبيت، وانا انصدمت. ظليت يمكن يومين او 3 ايام انا ما اعرف ايش اسوي، يعني قاعد صافن هيك ادحق عليهم واشوفهم، ابني شفته. فموقف ما ينوصف صراحه، ما اقدر اعبر لك عليه. احنا اجوا داعش وفاتوا، صراحه احنا ما نعرف شنو الموضوع. وكانوا هم تكبير الجوامع والكلمات والخطب اللي كانوا يخطبوها، انه موضوع احنا وياكم، واحنا الناس ويا المجتمع الموصل اللي كان الجيش او الشرطه مهيمن عليه، وكان الجيش بوقته سيطرات والمفارز والشغلات اللي كانوا مأذين المواطن. وصراحة يعني الناس، اكو ناس اقتنعت بهذا الشيء، ناس يعني تعرف هو تغيير الحال بأي مجتمع، الناس تتوقعوا للأحسن. فما نعرف احنا الموضوع، فتجبت على السجون، يعني احنا ما نعرف اكو سجون، ولا نعرف اكو تعذيب، ولا نعرف اكو خطف وشيء. يعني موضوع ما يعني الاعلام اللي احنا بيه بوقتها ما كانوا، يعني كان محدود اعلام بس الجانب الايجابي لداعش. والله استاذ، شوف يعني هي مثل ما شرحت لك قبل شويه، انه هذا الموضوع اثر عليه موضوع السجن اثناء داعش، وموضوع التحقيق والقلق والخوف اللي كنت بيه بداخل السجن، وفقدان الامل بالحياه. وفجاه طلعت على الشارع ورحت على عائلتي. طبعا صار عندي تغيير جذري من ناحيه المزاجيات، ومن ناحيه الخوف والقلق، هاي الامور كلها. طبعا دقت الباب، كان عندي يعني موضوع ثاني، وحتى بالبيت يعني الاهل قلت لهم خاف ياخذوني مره ثانيه،
انتم لا تروحون ولا تسوون وسووا فلان شي فلان شي، روحوا على. ووصيت يعني، قمت اوصي اهلي، اوصي امور، لان انا متوقع انه يجوز ياخذوني مره ثانيه، يعني يجوز عافوني، لان هيك يعني عافوني، يعني ما قلت يجوز عندهم خطه عافوني في سبيل انه يخاف اروح على شخص او مراقب، او يدورون على شخص اللي هم كانوا يريدون من عندي. اي فعلى هذا الاساس تغيرت كل استراتيجيات حياتي، كلها تغيرت، تفكيري تغير، ثقتي بالناس تغيرت، اقرب الناس ما قمت اسولف عن اي موضوع، يعني الثقه انعدمت بين الاصدقاء وبين الجوارين وبين الاهل. فهي صدمه نفسيه وعصبيه اللي انا عانيت بها، والجسديه اللي قلت لك هذا كتفي كان مخلوع، وظليت تقريبا اشهر اني تتعالج بداخل البيت، كان اكون مضمد جيراننا قريب يجي يعالجني وهذا ويروح. فامور كثيره تغيرت يعني. ما والله كنا نتامل ان الحياه يعني بعد داعش، بعد التحرير، طبعا هو التحرير تاذت به المدن وبيوتنا وشغلاتنا الماديه وسياراتنا وكل الامور راحت اثناء التحرير، وناس انقتلت، استشهدت ناس، عوائل، يعني هذا ولو الموضوع انا اريد افهمك اياه بصيغه ثانيه، لان اثناء التحرير ضحايا كثير صاروا بها، عوائل كثير استشهدت اثناء التحرير، صار قتل وموت اكثر من ايام داعش، يعني العوائل جو الانقاذ صاروا، والناس وطبعا بدون عمد، يعني كانت مقاومه داخل المدينه، يعني يضربون المكان ويجي الرد على نفس المكان، وعلى هذا الاساس فعانينا اثناء التحرير معاناه ثانيه هاي صارت، القصف والتفجير والناس اللي انت قدامك يموتون قدام عينك، يموتون اطفال، فهذا شيء ما ينوصف. فهاي معاناه ثانيه عشناها. فانت جبتها على الحياه اللي بعد ما طلعوا داعش، كانت قطرات قليله من الامل تجينا واحده بعد الثانيه، يعني لانه احكي لك واقع حال، احنا مو نحكي لك بصوره عامه واحنا بعد التحرير ازدهرت الموصل او تطورت، لا، لحد هاي اللحظه اكو بيوت مهجومه وبيوت مفلش، لحد هاي اللحظه موجودين، لحد هاي الساعه اثناء التحرير، يعني مناطق معينه، والايمن اكثر شيء، الايمن يعني مصيبتهم غير مصيبه. ونقول الحمد لله شكر، هي شوي شوي تتدرج الحياة، والحمد لله على كل حال.